بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ابا عبدالله، السلام علیک یا ابن رسول الله، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین. السلام علیک یا ابن فاطمة سیدة النساء العالمین. السلام علیک یا سار الله و ابن ساره و الوتر الموتور. السلام علیک و علی ارواح التي حلت بفنائه. علیکم منی جمیعا سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار. یا ابا عبدالله لقد عظمت رزیت و جلت و عظمت المصیبت بک علینا و علی جمیع اهل الاسلام و جلت و عظمت مصیبتک في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساسا ظلم الجور عليكم أهل البيت. ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وعزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها. ولعن الله أمة قتلتكم ولعن الله ممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشيائهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله إني سلم لمن سالمكم و حرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان. ولعن الله بني أمية قاتبا. ولعن الله ابن مرجانا. ولعن الله عمر بن سعد. ولعن الله شمرا. ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لقتاله. بأبي أنت وأمي لقد عظم مصابي به. فأسأل الله الذي أكرم مقاما وأكرمني بك أن يرزقني طلب صارك مع الإمام المنصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك مجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله و الی امیر المؤمنین
وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بمبالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونسب لك الهم وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم الجور عليكم وأبرأ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس الظالم وبني عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشياءكم برئت إلى الله وإليكم منهم وأتقرب إلى الله ثم إليكم بمبالاتكم ومبالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحق وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لي إنكم قدم صدق في الدنيا والآخرة وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب أسراركم مع الإمام الهدى ظاهر ناطق بالحق منكم وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفصل ما يعطي مصابا بمصيبته مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله مني صلوات ورحمة ومغفرة اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد اللهم إن هذا اليوم تبركت به بنو أمية وابن عاقلة الأكباد اللين ابن اللين على لسانك ولسان النبي صلى الله عليه وآله في كل موت وموقف وقف فيه النبي صلى الله عليه وآله اللهم الآن أبا سفيان ومعاوية ويزيد ابن معاوية
عليهم منك اللعنة أبد الآبدين وهذا اليوم فرحت فآل زياد وآل مروان بقتل الحسين صلوات الله عليه اللهم فضاعف عليهم اللعنة منك وعذاب الأليم اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام الحياة بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبمبالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام اللهم الآن أول الظالمين ظلم حق محمد وآل محمد وآخر التابع له على ذلك اللهم الآن إصابة التي جاهدت الحسين وشاید و باید و تامت على قتله اللهم انهم جميعا السلام عليك يا ابا عبد الله وعلى ارواح التي حلت بفنائه عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين اللهم خص أنت أول الظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم الثانية والثالثة والرابع اللهم الآن يزيد خامسا والعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد والشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك لا مصابه الحمد لله على عظيم الرزية اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين عليه السلام الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام يا حسين عليه السلام.